فمسكت سيخ حديد وقلعت عين الوليه وهي لسه عايشه. يرضيك ان اكتر من 90% من اللي بيتفرجوا على الفيديوهات مش مشتركين في القناه؟ عموما عادي، بس خليك انت من القليلين العظماء وانزل اعمل لايك وانزل اشترك في القناه وكمل الفيديو للاخر عشان تكون صاحبي وحبيبي وكفاءه. علشان حكايه النهارده عن جريمه حيرت الناس ورعبت فرنسا كلها في القرن اللي فات. حكايه الاختين بابن اللي قتلوا وعذبوا ام وبنتها. صلي بينا على النبي. راجل اسمه جوستاف ومراته كليمنس عايشين الاثنين في مدينه لومان في فرنسا، والوضع هناك ما كانش ولا بد، لان مدام كليمنس المحترمه كان بيتقال انها على علاقه مع مديرها في الشغل من قبل الجواز، لكن الحاج جوستاف كان بيحبها واتجوزها وما هموش. وحملت مدام كليمنس في اول بنت ليهم اللي هي اسمها إيميليا. وبعد سنتين صاحبنا جوستاف بتصحى عند الرجولة بالسلام، وقرر انهم يسيبوا المدينة دي علشان يبعد مراته عن مديرها في الشغل. بس هي مش هتوافق وهتقول له ان هي عندها تموت ولا انها تسيب المدينة دي. هيقول لها طب ايه رأيك بقى لو ما مشيناش من هنا انا هقتلكوا واقتل نفسي. عبط بعبط بقى. وقدام الهبل ده استسلمت مدام كليمنس ورضيت بالامر الواقع، وراحوا على مدينه تانية على امل انهم يبداوا حياه جديده. بس حياتهم بدات تبوظ اكتر واكتر، ومشاكل وخناقات كل يوم. والحاله دي خلت مسيو جوستاف يشرب كحول ويبقى خمرجي قد الدنيا، لدرجه انه هيعتدي على بنته ايميليا اللي عندها 9 سنين. وطبعا بعد الحادثه دي هتبعتها امها على دار ايتام، وعلشان ضحيه واحده لا تكفي هيخلفوا بنت كمان ويسموها كريستين. لكن الظروف الاقتصاديه بقت انيل من الاول، فاضطروا انهم يبعتوا كريستين عند واحد من قرايبهم ده كان ما بيخلفش، وبعتوها ليه علشان يصرف عليها ويربيها. فضلت كريستين عنده 7 سنين، وفي الوقت ده امها خلفت بنت كمان اسمها ليا، ودي بقى فضلت قاعده مع امها الفتره دي. كريستين بعد ال7 سنين اللي قعدتهم مع قرايبها هتنتقل هي كمان لسبب غير معلوم لدار ايتام. زي مين؟ اختها الكبيره الاكبر منها واللي بقت راهبه في الكنيسه. كريستين كانت عاوزه تكون هي كمان زي اختها راهبه، بس امها قالت لا انتوا هتشتغلوا علشان تجيبوا لنا فلوس، وراحت بعتلها اختها ليا لنفس دار الايتام. وتمر الايام والسنين والبنتين كبروا وسابوا الدار، وجه الوقت عليهم علشان يشتغلوا، وبدأوا يشتغلوا كخدمات في بيوت الطبقة الغنية، وهيتنقلوا من بيت لبيت لغاية لما يشتغلوا في بيت عيلة اسمها عيلة لانسلين. ودي عيلة غنية مكونة من الأب مسيو رينيه لانسلين، وده كان شغال محامي في واحدة من الشركات الكبيرة، ومراته مدام ليوني وبنتهم جينيفيف. العيشة مع العيلة دي خلتهم نسيوا الفقر اللي كانوا فيه. مدام ليوني كانت بتعملهم كويس جدا، وهم كانوا بيشتغلوا بذمة، فالمودة ما بينهم كانت متبادلة لدرجة انهم كانوا بينادوها ماما. في الوقت ده كانت دايما مدام ليوني بتبعت الفلوس بتاعت شغل البنات لأمهم، لكن قررت مدام ليوني انها هتبعت لأمهم وتقول لها انها مش هتبعت لها الفلوس تاني، وان الفلوس دي هتفضل مع البنات. وبكده بقى تكون الدنيا حلوت، وكريستين واختها بدأت تلعب معاهم. وتعدي الايام وتبدأ الست ليوني دي اتغيرت معاهم من غير اي سبب، وبقت بتزعق لهم على اقل حاجه، وما بقاش عاجبها العجب وهم مش فاهمين. والموضوع بيزيد لدرجه انها بدات تضربهم وتهينهم لو عملوا حاجه مش على مزاجها. ونفضل على الحال ده لغايه لما هيجي اليوم اللي هينهي كل حاجه. العيله كانت معزومه عند واحد قريبهم، فمدام ليوني قالت لهم على الحاجات اللي المفروض يعملوها وخرجت مع بنتها. فالبنتين قالوا هم كده كده مش راجعين دلوقتي وهيتاخروا، فنقعد ونرتاح ونبقى نكمل الشغل ده بعدين. بس حظهم اللي زي الزفت، مدام ليوني وبنتها رجعوا البيت علشان نسيوا حاجات، والراجل قال ان هو هيسبقهم هو على العزومه هناك عند بيت قريبهم. المهم الست وبنتها رجعوا البيت، وطبعا كريستين واختها ما عملوش الشغل، فالست اتعصبت وبدات تزعق وتشتم فيهم وتضرب في كريستين فجأة مسكت صندوق وراحت خبطاها هي وبنتها على دماغهم، ومن الخبطة دي هما الاتنين وقعوا ما حطوش منطق. وكريستين قعدت تصرخ في اختها وتقول لها اقلعي عينيها. اختها الصغيرة دي كانت بتسمع كلامها في اي حاجة، فمسكت سيخ حديد وقلعت عين الولية وهي لسه عايشة. وكريستين راحت عملت نفس الحاجة في بنتها، وبعدها راحوا على المطبخ وجابوا سكاكين وقعدوا يضربوا فيهم بغل كأنهم بيطلعوا فيهم قرف السنين اللي عاشوه. فضلوا مكملين وما بطلوش ضرب وتقطيع فيهم لغايه لما هم نفسهم تعبوا من الضرب. وبعد ما خلصوا ما عملوش اي حاجه غير انهم راحوا مغيرين هدومهم اللي كانت غرقانه دم وطلعوا على اوضتهم. ولما الست وبنتها اتاخروا الراجل جه على البيت علشان يشوف ايه اللي حصل، ولما رجع لقى البيت مضلم ومقفول. حاول ان هو يفتح الباب لكن الباب مقفول فمعرفش يفتحه. ما كانش قدامه غير حل واحد بس، وهو انه يتصل على الشرطه. الشرطه وصلت وكسروا الباب علشان يشوفوا مشهد مرعب. ست
ليوني وبنتها كانوا متعذبين ومتقطعين بطريقة بشعة، وجسمهم مش باين له ملامح، وكان في عين بني آدم مرمية على الأرض اللي غرقانة دم. وأول حاجة جت في بالهم إن ممكن يكون الخدامات هم كمان اتقتلوا، وطلعوا جري علشان يدوروا عليهم في أوضتهم، فلقيوا الأوضة مقفولة. كسروا الباب ودخلوا، لقيوا الأختين قاعدين على السرير وحاضنين بعض. طبعا اتقبض عليهم، وبعدها في التحقيق اعترفت كريستين ان هي واختها اللي قتلوه، لكنها قالت ان ده كان دفاع عن النفس، وانها كانت مضطرة تعمل كده، وان الست دي كانت بتعاملهم وحش، ومن كتر الضغط والقهر جابوا اخرهم وما حسوش بنفسهم غير وهم عاملين المصيبه دي. محاكمه الاختين بابن عملت قلق، والصحافه والناس كلهم كانوا مهتمين بيها. شويه منهم كان شايفين ان كريستين وليا كانوا ضحايا من اللي شافوه في حياتهم، وناس تانية كانت شايفه ان مفيش اي مبرر للي هم عملوه ده، دول قطعوهم يا جدعان. تحليلات كتير اتعملت على شخصيه كريستين وليا، والباحثين شافوا ان العزله الشديده والقسوه والحياه المنيله ب60 نيله اللي عاشوها كانت سبب كبير في اللي حصل، وانهم فضلوا يكبتوا جواهم لغايه لما انفجروا. طبعا القضيه اثارت المجتمع كله، وبدات الناس تتكلم عن حقوق اللي زي الاختين، وازاي ممكن يوفروا لهم حياه بني ادمين. نرجع تاني ونقول ان اي بني ادم ممكن يكون شخص جميل وبسمسم ومسكر كده لو بس عاش حياه سويه، ونفس الشخص ممكن يكون زباله وقتال قتله لو عاش في خرابه. ما هو واحد مصاحب علي علوكه واشرف كخه هيطلع ايه يعني؟ طيار. لو وصلت لهنا في الفيديو تبقى صاحبي وحبيبي وكفاءه، وهحكي لك حكايه كل يوم جمعه. بس المهم ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه لو لسه مش مشترك، وسلام عليكم.